خطط الفرو بتاعنا كده، نجيب على الظهر كده وهسيب حوالي 3 سم بس اللي هو عرض المسطره اللي معايا العاديه، وهبدا كده كده طبعا. واحده هتقول لي انت عامله بالجاف كده كده دوت هيتقص منه ومش هيبان كده. انا عامله تقريبا العرض كده 3 سم بس، تمام. واحده هتقول لي انت ما عملتيش بالمقص ليه؟ صح كده؟ هقول لك انا لو عملت بالمقص يبقى انا بوظت الدنيا وخليت الشراشيب اللي نازله من ده. يعني انا لو جيت كده الشراشيب نازله اهي، صح كده؟ لو انا جيت قصيت بالمقص يبقى انا قرضت كل ده كده والشراشيب اللي تحت كده بيبقى قص مش نازله. ايوه، هاجي كده بقطر، لازم بقطر. ولازم تكون تحتيها اي حاجه وما تتكاش قوي. طب انا القطر معايا دي كده، القطر معايا بايظ، انا عندي المقص هعمل ايه؟ هقوم عامله كده كده، اعمل ستوب ثانيه. انا قسمت كده المقص عشان خاطر القطر بارد شويه، هعمل كده. اول حته بس تبقى صعبه، بمشي واخلي بالي ان انا منزلش تحت قوي كده. اخد الخط كله كده واخلي بالي عشان لو في حاجه خشب او حاجه من تحت انا ما بوظش الدنيا. يستحسن طبعا يكون ازاز، لوح ازاز او خشبه انا مش عايزاها. بصوا انا عملت ايه بقى، نركز كده كويس. بصوا طلعت بالشراشيب ازاي اهي. بصوا لو انا بالمقص كل ده كده هيطير، لو انا خدت بالمقص على طول قصيت يبقى كل ده هيطير، هيتفضل عندي الحته دي عامله كده، ده شكلها مش حلو خالص، غير انها تكون عامله كده. بصوا الشكل. وطبعا لازم يكون الاتجاه ده، يعني ما اجيش كده مثلا عندي اتجاه ده في الجنب كده اقول انا هقص كده، لا، الاتجاه اللي يكون نازل لتحت كده ابدا اقص كده، تمام كده. ابدا اقص من دي كده حاجات كتير زي ما انا عامله كده وبلفها عشان خاطر ما تتكسرش معايا. ابدا اجي تاني حاجه كده المفرش، طبعا انا قصيت منه كتير قوي اهو بس عشان الفيديو ما يبقاش طويل. صلي على النبي. اشوف انا عايزه المفرش بتاعي النيش قد ايه. المفرش بتاعي النيش الوسط بتاعنا 25 في 25 في 25. اعمل كده طبعا ده اساسي معايا. هنعمل ستوب بس نربط المقص طبيعي معايا. اشيل كده الزياده دي، انا مش عايزه دوت، تمام. هقيس كده، انا معايا هنا 25 سنتي اهي، هنا 25 سنتي، يبقى انا هوصل للجزء ده كده. ده كده المفرش نفسه اللي انا هشتغل عليه، تمام كده. يبقى انا خدته 25. ممكن اعمل رسمه قلب على ورقه وابدا احط، تمام كده. هعمل كده وهجيب اللي انا قصيته. انا هوريكم كده بس كروكي على ما اقعد اوريكم على المكنه. هبدا احط كده الشغل ده كده كده، تمام كده. هيتحط على المكنه وبعد كده الاستراس دوت هاخد منه كده. اشوف انا عايزه قد ايه، مثلا عايزه 3 صفوف 4 صفوف، اشوف انا عايزه ايه. انا هاخد 4 صفوف.
اول حاجه بعملها كده كده، وابدا اجيب ده يبقى هو الفاصل كده، وصلت كده، ويبقى ايه المربع. حبيت احط بقى فيهم كهنه، حبيت احط استراسه، حبيت احط لولي، بدل ما احط ده ممكن احط لولي هنا عشان ما يبانش عندي بس الحز دوت، ما يبانش عندي بس كده. تمام، وصلت كده. تمام. هنعمله على المكنه دلوقتي وهنشوف هتعمل ازاي. اعملي ستوب.